ونجي كيما الشكايه الاخرى اللي دازت تابعت بها نتحاكم انا بلا ما نعرفوا شكون موالين هاد المنصات. وعلاش ما كانش هاد الشكايات ديال تيك توك شحال هادي؟ لماذا الان تعجل؟ من هم اصحاب الخطر؟ من هم هؤلاء العصابه السريه اللي كدير لي تيك توك؟ شكون هاد العصابه؟ من هم هذه العصابه الاجراميه؟ انا ما نقول لا وهبي لا اخلوش هما اصحاب، ولكن انا متاكد لان هذه فعل ديال العصابه ديال الاجرام. سمعوا المغاربه والله لا. شوفوا متقاضي وزير، شوف كي كنوريكم عامل كان ضاع. شوف او والله لا تفاصلت معاه، والله انا لا تفكيت معاك. زيد انا والله اللي خلق هذا الكون الا تفكيت معاك في اطار القانون وفي اطار توابيت المملكه المغربيه وفي اطار مساحتي كصحفي وبالاخلاق، والله ما نستعمل معاك على الاخلاق والحقيقه. والله لا ظلمتك، والله لا سأت ليك، والله لا نشرت عليك الكذوب، ولكن والله لا تفكيت معاك في اطار واجبي الصحفي. والله الذي لا رب سواه، انا نزيدك هاد الحلفه، والله لا تفكيت معاك. صافي باش دير هاد، حنا راه دوزنا 3 سنين ديال الحبس الاستاذ. قبل ما نمشيو لي اخر افلام الرعب الاكشن من توقيع رئيس الحكومه عزيز اخنوش ووزيره في العدل الاستاذ عبد اللطيف وهبي، اخر الابداعات ديال الافلام ديال الرعب. اليوم سمعت الشرطه القضائيه خلفيه الشكايه دايرها السي، انا كنقولهم بجوج، اخنوش والسي وهبي، داروا بيا واحد الشكايه الثالثه، هذه ثالث شكايه. اخر افلام الرعب والله حتى غتشدوا في راسكم شنو داروا دابا. هذا صافي، هذا اخر ستاج، اخر ما كنبالغش وانا نقول لكم وحكموا نتوما. لا هاد بديل دابا الرعب فين كاينه وتحيدت بديل، ودابا وصلنا لهذا المستوى. شمن هو الفاعل؟ وجايب لي ماده، هاد السي وهبي جايب ماده ما كيقول لك شكون صاحب الحساب. شكون صاحب الحساب؟ باش عرفت يا خويا مول هاد الحساب جزائري؟ باش عرفت هاد السيد هذا مول هاد الحساب اخويا في البوليزاريو؟ باش عرفت هاد الحساب هذا ما نعرف شكون؟ اول حاجه شكون هو صاحب؟ نحدو اين هاد المكان فتنه. و20 ثانيه جابوا لي ولولا احترام راسي، رغم ان المشرع لا يلزمني انا بحمايه السر البحث السري، ماشي انا، ضابط الشرطه هو اللي خصو. مع ذلك اللي كنقول لكم دائما نحترم، ما ندخلش في التفاصيل شنو السؤال شنو الجواب كيفاش شنو ماذا جرى، هذه غير احترم سريه البحث. ولكن من الخطوره خوتي المغاربه الرعب تجيب لي انا من السماء وشوف حيدوا لي بديل، تحيد لي بديل وتحيد لي الخلفيه ديال، تحيد لي بمعنى اخر قاموا اللي دار هذا الشيء مجرم. ما تنقولش وهبي ولا اخنوش ابدا، هذا المجرم شنو دار تركيبه كاينه واحد 447 جوج جريمه. الا شديتي تركيبه من الصور وحرفتي المعطيات وبدلتي في الطبيعه والشكل، لانني انا عندي شكل، جيتي انت تلعبتي في شكل اخر، واش يمكن تحاكمني بناء على جريمه محطوطه؟ واش يمكن انا نتحاكم امام القضاء المغربي اللي عنده اجهزه اللي كيعترف باليقظه ديالها القاسي والداري العالم باسره، ونجي كيما الشكايه الاخرى اللي دازت تابعت بها نتحاكم انا بلا ما نعرفوا شكون موالين هاد المنصات؟ وعلاش ما كانش هاد الشكايات ديال تيك توك شحال هادي؟ لماذا الان تعجل؟ من هم اصحاب الخطر؟ من هم هؤلاء العصابه السريه اللي كدير لي تيك توك؟ شكون هاد العصابه؟ من هم هذه العصابه الاجراميه؟ انا ما نقول لا وهبي لا اخلوش هما اصحاب، ولكن انا متاكد لان هذه فعل ديال العصابه ديال الاجرام. باش جيتي وتحيد ليا شعار ديالي ديال الهويه، شنو زعما هذه؟ واخا بغض النظر على اصحاب هذه العصابه الاجراميه، نمشي للسي وهبي بمنتهى الاحترام ليك والتقدير. انت خدتي مع المغاربه اليوم معركه في اطار العمليه التشريعيه. اش كتقول لهم؟ التقاضي بحسن نيه كاين ماده 5 في القانون المدنيه. ملي كتمشي تقاضى المغربي المشرع كيعطيك حق التقاضي، اي حق، ولكن تستعملوا بحسن النيه. بحال مثلا شي واحد المره كنعقل دارها ليا واحد السيد عنده واحد المره في الكونسيرج ديالو في الدار البيضاء، وهذه الكونسيرج عندها واحد لاكارت ناسيونال في العيون، عندها لاكارت ناسيونال في العيون، فبغاو يكرفصوني، مشات دارت شكايه في العيون، زعما خذ الطياره واجي للمحكمه في العيون وهي في الدار. هذا هو التقاضي بسوء نيه، تقاضي بسوء نيه. دابا السيد وزير العدل المحترم تلجا للقضاء، قلت لي مزيان انا معك مرحبا، ولكن لماذا تتقاضى عقل هذه العباره بسوء نيه؟ والافظع والاخطر، عقل هذه المعلومه، والافظع والاخطر. لماذا البارح دعيتيني في القناه هذه ومشيتي للمحكمه وقلت لهم وقع ضرر كبير لان المشاهدات كبيره،
واليوم وليتي كتمشي تاني مره كتمشي للتيك توك وانت عارف تيك توك ماشي ديالي. هل هذا تقاضي بسوء نيه ام بحسن نيه؟ والافضل نزيدكم الخطوره الخطيره، مشروع اللي جايب دابا ديال القانون اللي جايب جديد يجرم التقاضي بسوء نيه، غيفرضوا غرامات. تقاضيتي بسوء نيه غتخط غرامه. كيفاش السيد الوزير انت كتقول للمغاربه التقاضي بسوء نيه غنخلصوا عليه غرامه، وانت تتقاضى فيما يتعلق بحياتك بامورك انت بسوء نيه؟ قول لي هذه المعادله حتفرض على المغاربه الغرامات لا تقاضوا بسوء نيه؟ واش هذا ماشي تقاضي بسوء نيه؟ انا نسولك عجاوبني، هل هو تقاضي بسوء نيه بحسن نيه؟ كتعرف المنصه ديالي، كتعرف المنصه ديالي، انا كتمشي لواحد المنصه ما عندي بها علاقه وماشي ديالي. شنو وجه الخطوره اليوم اللي امام النيابه العامه؟ اسمعوا المغاربه هادشي نقول لكم مرعب. شنو وجه الرعب والخطوره من غير التحريف والتزوير ديال الخلفيه واللعب فيها؟ وشكون كيلعب فيها الله اعلم. ما بغيتش نقول بعض الامور لان البحث السري خليه. التزوير والتحريف، تصوروا معايا هذه تركيبه معلوماتيه تم تحريف شكلها والطبيعه ديالها، تم تلعب بالصلب. شنو وجه الخوف المغاربه؟ قولوا شنو هو وجه الخوف والخطوره. غنعاودكم واقعه باش لا بغيت نقول لكم مزيان الوقت. كتعقلوا على ديك السيده اللي كتبيع الحوت في الدار البيضاء مارشي سونترال؟ عقلتوا على واحد البنت، هذيك البنت كيفاش بانت في المارشي سونترال؟ بانت بان واحد السيد جا ضربها بعصا. عقلوا على هذا الفيديو هذا انا نوري لكم. هاد السيد ملي دار هاد الفيديو وضرب هاد السيده بعصا كلشي تعاطف معاها، كلشي مشى معاها. اذا ها هو الجاني، ها هي الحقيقه. تصور هاد الفيديو غديه للقضاء بوحدو، اش غدير لهاد السيد بعصا؟ والدليل عقلتو شكون اللي مشى عندها؟ مشى عندها سعد المجرد كيتعاطف معاها. شوف مرحبا بك صافي كلشي تعاطف معاها. من بعد اخوتي المغاربه شنو غيخرج الفيديو كامل اللي ماشي مقطع. شنو غيبان في الفيديو من غيبان كامل؟ حيبان بان السيده هي اللي ضرباتو. شوف اخوتي المغاربه، شوف واش عرفتوا الخطوره دابا؟ واش هذه فعايل؟ دابا المجتمع في الاول والشهر كلشي مضروبه. الا بينتي لي هي مضروبه عصا، انت عندك وسائل اثبات، عندك معطيات، الحكم غيمشي على ضوء هذا الشيء. ولكن الا بينتي هي ضربت، راه ماشي نفس الحكم، ماشي نفس الوقائع، ماشي نفس الحقائق. دابا ملي كتجيب فيديو ديالي انا كلام عنده سياق وتجتز منه جمله بوحدها، واش ماشي هو هذا الفيديو ديال بائعات السمك؟ واش هذا تقاضي بحسن نيه؟ واش ما كتعرفش السي وهبي والسي اخر ما كتعرفوش هذه القناه ديالي الاصليه؟ ما معنى تجيب جمله خارج السياق؟ والله لولا احترم نفسي واحترم واخا قلت سريه البحث، والله نقول لكم بعد هذاك انا مع احترامي السيد الوكيل باقي يعني الوصف القانوني اللي تعطي داك الشيء. تصور وصلنا لواحد المستوى لاش تجيب ديك الجمله اللي قطعها. والله ما تلقى لها تكييف. والله الوصف القانوني اللي لقيتيه اللي تسقط على هذا، والله لا لقيتيه. كنهضر انا صحفي كنهضر، والله لا لقيتيه، والله لا لقيتيه في القانون. والله هذاك حلف بربي بالله لا لقيتي ذاك الوصف القانوني. انا كنهضر كصحفي، السيد الوكيل واخا ياخذ قرار نحترمه، انا كان على راسي وامام الله. وصلنا لهذا المستوى نقطعوا ونجزئوا. ما كنهضرش على الوزير اجزاء، وكنهضر كنت تعرفوا هو والله تنقول له انت، ولكن ما عنديش دليل. ولكن من قام بهذا الفعل مجرم. ثاني مره كيدير معايا هذا العمل من هي؟ وثاني مره كيجيو حساب مجهول لا يعرف صاحبه. هذا هو التقاضي بحسن يا اخوتي المغاربه. نقطه اخرى في غايه الخطوره السيد الوزير، علاش كنقولوا هذا خطير هذا الشيء؟ في الماده المدنيه صعيب، وتصور حنا في الماده عباد الله الماده الزجريه الماده الجنائيه، وحنا في الحبس. المدني ما تيديكش الحبس، الجنائي راه كيديك الحبس. غتسلبني حريه ولا غتسلبني حريه؟ يكون هكا مورايا تزوير في الخلفيه واللعب والتقطاع من كلامي. تصور مجال حساس الجنائي الحبس، الحريه المقدسه عاد ما معنى تمشي بهذه الطريقه؟ اذا شنو هو الهدف؟ ديوني للحبس. تصور ان تولي هذا هو الخلفيه بهذه الطرق. طرق
غادي نعرض واحد الفيديو مهم مزيان ضروري باش يبان لكم. تصوروا انا واخا نذكركم من هو خصمي، راه ماشي خصم عادي وزير ضرر يمشي للقضاء، لا داك سلوك، لا غنذكركم فيديو باش تعرفوا مع من هاد الصحافه مع من كتواجه. حيت قلت غير ديني الحبس، شوف شنو كيقول، شوف ماشي انسان عادي، هذا ماشي خصم. قال لك درتيني في دماغك غنديرك في دماغي. شوفوا المغاربه، شوف فعلا كرامتك هما داروني في دماغهم درتهم في دماغي صافي. المغاربه خوتي اللي كيديرك في دماغه واش كيدير؟ غيخليك في دماغه ولا جاي ما عنده فين يحطك في دماغه؟ مالو ما عنده ما يدار، كيحطك في دماغه من اجل تحقيق هدف ما. الا بغى يحقق، اي واحد بغى يحقق شي هدف ما، خصو وسائل، خصو طرق، راه عنده هدف. هذا غندير الحبس، كي غندير له؟ حيت هو حاطني في دماغه. هو دماغه ماشي عشايط، دماغه راه خصو يدير فيه وليداته، مولات الدار ديالو الله يخليها له، يدير الطموحات ديال سميتو السياسه الحكوميه ديالو، عنده صحابه، عنده حياته، دماغه. ولكن المهداوي والطاوجني يخشيهم في دماغه زعما، ولا خشاهم في دماغه خصو يقضي الغرض. اذا لا يخطط، قال لك نخشيك في دماغي. هذا ماشي التقاضي بسوء نيه. خليني نتذكر هاد الحوايج باش تعرفوا مع من كندعاو. قال لك الطاوجني كيحشم، اسمع، قال لك الطاوجني من اسمع. وهذاك اللي طلبت له درهم رمزي حشم من حيت خرج هذاك قلت له درهم. ركزوا معايا على هذاك لان دايروا في دماغه. حتى المشاعر ديال الكره كتبان. هذاك ملي ما كيسميكش، لا هذاك ذلك النكره مهمه بزاف. شحال يقول من بعد حيت له الحبس عنده غير عادي. الطاوجني تحكم 4 سنين. شوف اسمع هذاك قلت له درهم رمزي حشمت انا، درت له درهم رمزي حشم من حيت خرج. يخرج باقي كيكذب، تيقول شي حاجه هذا في الربط والاخر كيردد هذه فاقازي. واللي خطيره كيربط الحشمه بالدرهم الرمزي، ما ربطهاش بما هو افضل، ماشي درهم ولا جوج، وراك ديتيه للحبس. واش انت خرجتيه من الحبس؟ واش سحبت شي شكايه؟ واش خرجتيه؟ كانت عاد شي عباره كيحشم، مشيتي للحبس وخرجتك كان، وراه خرجوا لجلاله الملك. علاش كتستعمل واحد الحاجه ديال جلاله الملك وتعتبرها فضل؟ والسيد راه مشى للحبس، فين جاب درهم رمزي ولا جدريه رمزيه؟ والحبس ديتي عنده ولاد تفرق عليهم 6 اشهر ومشات له المقاوله. وكتمشي ببساطه. تصور جلاله الملك من عليه، هو تيقول خصو يحشم. شوف دابا واخا شوفوا، انا نقول لكم مع من كنتصارعوا. قال لك انا غنخليك كيفاش تحشم. اسمعوا ايوا انت يا ما بغيتيش تحشم نخليوك تحشم بالقانون. ها الرعب المغاربه عم كنتصارع مع وزير عدل. ما بغيتيش تحشم المهداوي غنخليك بمعنى رابح. شوفوا الضغط والتاثير على القضاء، راه اي شكايه مهم. تصوروا المغاربه وزير انا غنخليك تحشم، ماشي انا دعيتك والقضاء يقول كريمته وانا احترمك وزير كايها دوله، وتهبط بتيقلوا في الاعلام انا غنخليك تحشم. النتيجه محسومه عنده سلفا، كيدعي منص 150 مليون متابعه الاولى، ما كاينش النقاش معاه. سمعوا المغاربه والله لا. شوفوا متقاضي وزير، شوف كيف كنوريكم عامل كنداع. شوف او والله لا تفاصلت معاه، والله انا لا تفكيت معاك. زيد انا والله اللي خلق هذا الكون الا تفكيت معاك في اطار القانون وفي اطار ثوابت المملكه المغربيه وفي اطار مساحتي كصحفي وبالاخلاق، والله ما نستعمل معاك على الاخلاق والحقيقه. والله لا ظلمتك، والله لا سأت ليك، والله لا نشرت عليك الكذوب، ولكن والله لا تفكيت معاك في اطار واجبي الصحفي. والله الذي لا رب سواه، انا نزيدك هذه الحلفه، والله لا تفكيت معاك. صافي باش دير هاد، حنا راه دوزنا 3 سنين ديال الحبس الاستاذ، انت راه ما دوزتي حتى نهار في الصافيط. دير هادي في بالك، داك صحابك انا 3 سنين دوزت ديال الحبس تحت الارض، انا كنعتبرها بحال تحت الارض. انت جالس كطيب القويميله، انت في داركم جالس مفطح مع راسك، انت السي وهبي جالس. انا راه جالس كنطيب واحد القويميله نفطر بها رمضان، كنديرها عيني كنسمع كنطل تعرف الرجل ديال الطوبه كنلقى غادا. والله ما فطرت، والله ما فطرت، والله ما فطرت. رجل طوبه دا هكا والسلوكه ديال الضو دايزين فوقك والخيوط. صافي كناكل هكا كنطيب وكنسمع خشخش كنطلق كتبان لي الطوبه. شي عيد الاضحى اللي انت كنتي كذبح الحاولي والكباب في تارودان انت فرحان مع راسك حيت محامي وكذا، شي في ذاك العيد ماشي غد الدوله قبل، لا العيد انا راه في قسم المخالفات انا والمدير ورؤساء والله القهار كيعيط ل 11 الليل. دير هادي في بالك وتصوروا معايا. والخطوره عندنا وزير العدل دار واحد الكتاب الوكلاء الملك والوكلاء العامون بصفته كرئيس النيابه العامه، تيقول لهم عباد الله ها وكلاء الملك الا جا عندكم شي واحد كيتشكى من شي صحافي ولا كذا قولوا سير اخويا دير الشكايه المباشره ولا سير عند قاضي التحقيق ديال
سير عند قاضي التحقيق ديال الشكايه المباشر، ولا سير ديال الاستدعاء المباشر في المحكمه، سير عند رئيس المحكمه ولا سير عند قاضي التحقيق. ما يبقاوش يجيو عند النيابه العامه. سير اخويا دير التهمه وشوف المسائل وخلص الواجبات. سمعوا المغاربه هذه شحال خطوره، سمعوا السي وهبي قال لك عندي 50 شكايه، حيت الا مشيتي عند البوليس هما تيبقاو يبحثوا، كتعطيهم عنوان ناقص، سميه غلطه، وسائل اثبات ناقصه. الا مشيتي نتايا دير الشكايه المباشر عند قاضي التحقيق ولا درتي الادعاء المباشر، خاصك نعم سيدي السميه تكون صحيحه والعنوان صحيح والفصول صحيحه والوقائع صحيحه ووسائل الاثبات والمسائل كتكون عامره. والاهم شنو هو؟ عند قاضي التحقيق كتخلص داك القسم الجزافي 100 درهم، وديك الوديعه اللي كيحدد القاضي التحقيق ما عرفتش شحال كتحدد. مشيتي عند رئيس المحكمه شحال تخلص؟ شحال كتخلص؟ 1% طلبتي 2 المليار خلص اخويا، حسبوا 1%. طلبتي مليار حطنا 100 مليون. واخطر ما في القصه اخوتي المغاربه، كيدير بين الشكايات كيحط الخزينه الدوله المغربيه 100 درهم وكيطلب المليار ويدي 150. وماشي فقير. انا هذه ما عرفتني نقول لك ثاني، انا كنعتبره حسب معطيك، كنعتبره واحد من اغنياء المملكه المغربيه. علاش؟ لانه ناب بزاف على بالحلال رسول الله، بالحلال وفي اطار خدمته عارف صافي يا سيدي وزير. ولكن انت غني، علاش كتمشي تحرم خزينه الدوله؟ علاش المزاريط مساكن يمشيو يديروا الشكايه باش وانت وزير وكتستغل هذا الموقع؟ انت وزير. عندي واحد جوج نقاط مهمين تدعيني، واحد جوج نقاط. ملي كنت كنتحاكم في الفرقه الوطنيه لقيت الشكايه ديال رئيس الحكومه ضمن وثائق الملف جوج المرات. دابا لا هذه اين هي الشكايه؟ كتلقى الشكايه بين السيد رئيس الحكومه تيقول له اعطيني كذا، كنقلب على هذا السؤال بكل احترام. علاش؟ لان ملي كيجيني السؤال في الملف الاول اللي تابعت فيه وتحكمت فيه ب 150 مليون وعام ونص الحبس ضمن وثائق الملف، كتلقى شكايه رئيس الحكومه، الاحاله لرئيس الحكومه. منها جبدنا ديك المتابعه لرئيس الحكومه، ومنها جبدنا واحد الموضوع اخر مهم، ان اخنوش يراسل السداكي الفوق مع السي عبد النبوي في الفوق، والسداكي المساله هما اللي كيراسلوا الوكيل الملكي. علاش؟ وترنا هذا النقاش، علاش هذه المره مابقاوش الشكايات ديال وثائق؟ اعطيوني ورقه نقراها رئيس الحكومه. واحده اخرى مهمه بزاف، ياك انت كتبغي القضاء وكتدعى، علاش ما كتدعاش؟ شنو عاطيك المشرع السي اخنوش السي وهبي جوجكم؟ علاش كتستقويو؟ شوفوا المغاربه شحال نقول شحال خطر عندهم في الماده 99 من قانون المسطره، من القانون ديال سميتو ديال الصحافه والنشر. سمعوا المغاربه، سمعوا حددوا المشرع على سبيل الحصر. السي وهبي، السي الوزير، بغيتي تدعي شي صحفي ولا مواطن وبغيتي الاحاله تكون عند رئيس الحكومه، خويا قلت لك يضربك شي واحد في الحمام ما نعقلوش شغلك هذاك، سير دعيه. مول الحانوت كيسرك 500 درهم ولا 2000 انت ولا حياتك، سير دعيه. بغيتي تدوز عن طريق رئيس الحكومه، كاين عطاك جوج ديال الحوايج باللي تكون اما سبك شي واحد او لا قذفك شي واحد صح، جوج. تصور المغاربه اش كيديروا؟ والله الذي لا رب سواه، الشكايه كاتب فيها وهبي، وحيث ان هذه الافعال يجرمها القانون الجنائي. واش كيفاش كتستقوى وزير؟ كيفاش واش انت راجل، انت محامي كتعرف في القانون، ماشي شي واحد. اش تقول كيفاش؟ اش داك القانون الجنائي؟ القانون الجنائي من حقك انت عندك حق فيه، ولكن دعي بصفتك كعبد اللطيف وهبي كمواطن، دعي، ماشي تدوز عن طريق الوزير رئيس الحكومه باش يعطيها السداكي تبان كبيره وتهبط عند الوكيل وكدير له وخطوره في هذا الشيء اللي كاين دابا. انت انا نكون وكيل مالك، انا وكيل مالك وصيفط الوزير، جات عندي شكايه وزير عطاها ليا من الفوق مثلا ندير عميت مع السي عداك وقريت لتحت، وحيث ان هذا الفعل يجرمه ماشي كيجرمه قانون الصحافه والنشر، لا يجرمه القانون الجنائي. هذا لا راسي انا. السؤال نقدر نطرح سؤال، واش ما غنفهمش هذه اشاره؟ شوف راه بغيتو بالقانون الجنائي، ما بغيتش قانون الصحافه والنشر، وماشي مشكل كتبها. هل يسمح لك القانون وانت داخل عن طريق الماده 99 اللي كتعطيك السب والقذف في قانون الصحافه والنشر، وجيت تستعمل عباره وانه فعل يجرمه القانون الجنائي؟ ايوا دير اللغه انت كتصيفط اشاره للوكيل الملك. هذا السيد بغيتو واش هذا الشيء معقول اخوتي المغاربه؟ واش معقول؟ واش المغاربه دابا في تجزئه دابا؟ واش انا والله ما كنتغدى، انا راه دوزت كنشوف دابا هاد البلاد كيف المملكه المغربيه ولات بحال هكا. اسير شكي و50 شكايه غندير وخلص، سير دير الشكايه باش عطينا الفلوس. تعرف تطلب مليار وتحط 100 درهم جوزيفيه وتطلب مليار ويجي القضاء يعطيك 150 مليون وماشي تما ها هو عطاك القاضي. سمعوا خوتي المغاربه الله يجازيكم بخير، شوف الفلوس
واش يدير بها؟ شوفوا على اساءه واهانه لينا وللقضاء المغربي. هذا رايي. يلا واسمع نختار نطلب جوج. ماشي لانك استغل ماشي لانك باغي تطلع اعتبار هذيك 150 مليون حيت نقدر نعطيها لكم انتوما هنايا في ولكن ما تستغلش. لا يلا عطيه 150 مليون السيد الرئيس، السيد القاضي. القضاة المملكه المغربيه المحترمين كتعطيه فلوس واش كنعطيوها لك؟ تعويض على ضرر. كتقول لا تحسيت بضرر، ما عندوش كاع ضرر والله، ما عندوش ضرر ولا لا هو باغي على الانتقام. عطيه 150 يعطيه لواحد الموقع اخر يبني به، قالوا قد به. شوف معامل كندعى انا يا خوتي المغاربه، شوفوا يا خوتي المغاربه معامل كندعاو. شوف وهاد 2 المليار ماشي مشكل، طلبتها 4. سير دير شي مباشره كما قال. حتى اش نقول لك، ياك المرفق العمومي شنو من الخصائص ديالو؟ مبدا الاستمراريه، وهاد الاستمراريه كما مرفق عمومي كرأس النيابه العامه قالت لك اللي بغى يشكي صحفي يدير شي. علاش نقالبتوا على هاد التوجيهات؟ فين هو مبدا الجديه؟ فين هو مبدا النزاهه؟ فين انا كنسول فين هو مبدا احترام المرفق، احترام يعني حتى الدوريات، احترام. وتصور وزير يدير لك كتاب وتجي اليوم تلقى راسك امام ممارسه وتجي المغاربه وادعي. علاش ما كتمشيش تاكد شكايتك بحال المغاربه؟ اهم فكره مره، جميع المغاربه 36 مليون الا دعيتي كيقول لك الشرطه تعالى اكد شكايتك. علاش كيقول لك اكد شكايتك؟ تقدر تراجع عليها، يقدر ملي يجي تعاود ماشي نفس داكشي اللي عاود، تقدر تكون شكايه كيديه، تقدر تبان شي معطيات ماشي فابور دايرنا. جميع المغاربه اللي بغى يشكي تعالى الا عبد اللطيف وهبي. علاش؟ فين هو مبدا التوجهيه؟ فين مبدا توازن الاسلحه؟ فين مبدا تساوي المراكز القانونيه؟ فين الماده 8 من العهد الدولي المساواه الناس امام القانون؟ فين هو المساواه؟ دير شكايه. علاش انت تجي تسولني وانا ما عنديش حق نسولك؟ علاش؟ وانا نسولك على جبد لك البراءه من نسولك على هذه الماده؟ خليني نبحثك معك في هذه الماده. هذا هو تعميق البحث. دابا انا بغينا نعمق، دابا انا قلت هذه الماده ماشي ديالي. سمعوا المغاربه شحال خطيره هذه القنبله. سلام هذه الماده لا تلزموني. خاص القضاء شنو خصو يدير؟ كيدير تعميق البحث. السيد قال لك هذه المنصه ما عنده بها علاقه، نحن امام معطى خطير. علاش؟ انت باش تعرف هذه المنصه ديال الجزائر ولا ديال تونس ولا ديال ليبيا، شي واحد سيدي منصه وكيقطع وخصوصا مع واش الحقيقه عتبان من الكلمه فيها جوج. ويل للمصلين، راه الكلام مجزء من سياقه. اذا خصنا الفيديو الاصلي، اهم الفيديو الاصلي شكون اللي قطع. الا بغينا نعمقوا البحث، اول اجا عندي انا نعمقوا البحث مع صاحب اجي من جبتي هذا الشريط. السؤال انا كنسول واش يمكن نسمعوا الوزير، يمكن نعمقوا مع البحث. الا عمقنا معاه البحث هنا غيكون من الاجراءات غادي نبحثوا على الحقيقه براءه ولا ادانه. ولكن لما عمقنا ما استمعناش للوزير ومشينا غير هكا للمحكمه، وماشي عاسك كيما وقع في الاول دير ديريكت لعند المحكمه. سير عند القاضي الموضوع، كنجي قاضي الموضوع انا وياه نبقاو نناقشوا انا وياه. انا كنسول دابا كنقول فرضا الا قاضي الموضوع شافني ما زدتش عن طريق وكيل الملك ولا ما تعرفش يقول قاضي الموضوع وانا مالي مثلا، ما كنبغيش نهضر بهذه الطريقه وما كنبغيش نشك في شي واحد، واحترم جميع وكنفترض حسن النيه في جميع القضاة وفي السيد وكيل الملك وفي كل شيء. ولكن نحن امام حكومه خطيره وعباد الله السيد كيعطي الاحكام. باش كنقول واش هذا السيد هذا بالله عليكم اخوتي المغاربه، بالله نعطيكم شوفوا هذا المقطع. وانا شوفوا المغاربه اش قلت انا، اش قلت له؟ شوف على الكلاب، شوف ركزوا معايا، قلت بعض وكنقول الالف ولا شوف وانا نعطيكم روايته. شوفوا انا اش قلت. خوتي المغاربه مرحبا بكم. مغاربه كلاب ماشي المغاربه، مغاربه كلاب. بعض المغاربه كلاب خاصهم يترباو، خاصهم التأديب. هذا الكلام صادر عن وزير عدل المملكه المغربيه، وزير العدل المغربي الاستاذ عبد اللطيف وهبي. مغاربه كلاب خاصهم يتأدبوا. بعض المغاربه كاين البعض قال خاصهم التأديب. عافاكم سمعتوا هذه روايه. شوف هو واش هاد ما بقاش نهضر بزاف، قارنوا هضرتوا هكا. شوفوا واش قال. شوفوا المغاربه. شوف انا قلت اولئك الذين يهينون المغاربه من خلال وسائل التواصل الاجتماعي ويطلقون اسرارهم ويشتمونهم وكذا وكذا، هؤلاء كلا ويجب تأديبهم. اقول المغاربه فين اختلف بعض الهضر اللي انا في قلت وهو قبلته قال انا المغاربه زاد الالف ولا عقلت واش قال دابا اولئك الذين يشتمون. اجي شوفوا روايه هيسبريس اللي نقلت عليه. وفي سياق اخر ذكر الوزير وهبي ان اخطر ما يهدد القضاء اليوم في المغرب هو فيسبوك. سمعوا مزيان، معتبر ان التشكيك في القضاء اللي كيشكك في القضاء. زعما انا بعض المرات كنعلق على القضاء. اول قول ان حكم المظالم من طرف قضاة سابقين او غيرهم لا بد ان نوقفه، مسجل ان القانون الجنائي سيحمل عقوبات رادعه للجرائم المنتشره مواقع التواصل الاجتماعي، فلا احد صار محميا في المغرب والكل اصبح مستباحا. القافله تسير لكن يجب تأديب الكلاب
التي تنبح قبل أن تواصل مسيرها. واش هاد الرواية اللي قرأتها إسبريس هي اللي قال دابا؟ لا علاقة. هنا جبد الأحكام والتعليق تم عند غرفة الفار قال السر. شو وإحنا كنت كنعتبر أنه قصدني أنا بالكلب. علاش؟ ها هو الدليل القاطع. عقلتو ملي مشى للبرلمان وقال التعليق على الأحكام، وحيت أنا كنعلق على الأحكام واش كنت كنقول له ما عندكش الحق تقول الأحكام في المغرب قاسية. هو جاوبني. ها سمعوا. ماشي اي مواطن تحكم يهز ذاك الحكم يمشي للتواصل الاجتماعي ويبدا يعلق على حكم ويبدا يفرق ما كيفرق بين السياسه الجنائيه وبين التعليق على حكم فرضي شخصي وانت يرتكب جريمه يقول لك لا راه انتم كتكلموا ما كيفرق لا بين السياسه الجنائيه وبين. دابا المغاربه العوده هذه واخا قلتها واحد المره شو واش قال؟ انا ملي كنجبد الاحكام وكنقول مثلا هذا الحكم هذا كنقول له السيد الوزير ما تقولش انت الاحكام قاسيه، انت بصفتك وزير عدل ما عندكش حق تحقق. شنو قال لك؟ قال لك انا ما كنفرقش بين الملف الخاص وبين السياسه الجنائيه. بمعنى هو ملي قال احكام قاسيه كان يتحدث في السياسه الجنائيه. واش القاضي اللي كيعطي 5 كيعطي 10؟ واش القضاة كيديروا السياسه الجنائيه؟ واش القضاة الموضوع هما اللي كينفذوا السياسه الجنائيه؟ شكون اللي كينفذ السياسه الجنائيه؟ شكون اللي كيدير؟ وهو الوكيل، هو النيابه العامه. اذا انت كتهضر على القاضي اللي يصدر الحكم كتقول الحكم قاسي، اللي عطى 5 كيعطي 10. والدليل قضاة المغرب النادي خرجوا بلاغ تيقول لك ما عندكش الحق، هذا تاثير واضح على القضاء وتدخل السلطه التنفيذيه في السلطه القضائيه. سمعوا اش قال هنا يا خوتي المغاربه؟ سمعوا. الاحكام في المغرب راه قاسيه، احكام راه قاسيه. اللي خصو يتحكم بعام كيتحكم 5 سنين، واللي يتحكم ب 10 سنين كيتحكم 20 عام. واخا الا كانت في السياسه انت باغي دير تشريع وانت براسك قلتي سنه تشدد مقاس هاد الاحكام اللي كاين في القانون ما عجبكش، قلتي خصنا نتشدوا، اذا خصنا نزيدوا. هذا هو الشخص اخوتي المغاربه اللي حنا كندعاو معاه وكنتقاتلوا معاه. دابا واحد القضيه غنختم لك بها مزيانه. شنو هو النقاش اللي عندنا معاك السيد الوزير المحترم؟ كتعتبرنا حنايا نسيء استعمال حريه الراي والتعبير ونجنح الى ما اعتبرتها جريمه. غنذكر الناس بهذا الهضره اللي قال. شوف اسمعوا مغاربه مهمه هذه. شنو هي حريه التعبير؟ هو ندمروا كل شيء لاحترام الواجب بيننا كاشخاص. هذه حريه التعبير. حريه التعبير هو يبقى ما كاينش حاجه مقدسه في هذه البلاد. حريه هو ما كاينش احترام في هذه البلاد، يبقى غير اللي جاي يدير. شنو هي حريه التعبير عندكم؟ ناش شديتو على قرجه. نبدا معاك بعباره الاحترام المتبادل. غنسولك دابا خلي خص الخصومه تكون بشرف، يعني كما بحال دابا النيابه العامه كنقولوا خصم شريف. هو خصم ولكن خصم شريف. علاش كنستعمل معاه خصم شريف؟ راه ما يمكنش، وهذا هو الحقيقه. خصم شريف راه ما يمكنش يلعب لك بالمعطيات ديالك، ما يمكنش يخبي عليك وسائل الاثبات مثلا ديالك، ما يمكنش تقول كلام. خصم شريف كيتصارع معك في اطار دفاع الحق العام، كاين ما كيستعملش معك التدليس ولا غيستعمل معك كذا ولا غيهضم لك حقك. دابا في اطار الاحترام نسولك انت السيد الوزير، انت دابا تصور كتشرع، هل من الاحترام انت عارف لي هذا الفيديو، هذه الهضره ديالي اللي دايرها انا في هذه القناه، وعارف ديك اليوتيوب ماشي ديالي، ومجتز على كلام وكتاخذوا، هل هذا احترام متبادل بيناتنا؟ تصور حريه التعبير. دابا ما تقلقش انت كدافع على حريه التعبير. دابا انت منين كتقول مثلا، نعطيك مثال، منين كتقول على قول مأثور على رسول الله صلى الله عليه وسلم الاسلام دين الدوله بخصوص اختلاء امراه ورجل بانه كلام خاوي الشيطان ثالثهما. وجد امراه ورجل داخل البيت راه ماشي كاين هنا جريمه. قال لك الشيطان ثالثهما، عطينا لك النص ديال الشيطان. ماشي يمكن ليه حتى هو نجيبو يشهد. هذه حريه التعبير. تصور المقدس بحال دابا النقاش اللي مطروح دابا ديال داك السيد اللي قال الذبح ديال شي واحد مغربي. قلتها البارح، انا ادين بشده اي عنف واي تحريض على العنف والكراهيه والقتل. وحتى داك السيد اللي في الحبس يعني جريمه عنده، واش 7 ولا 6 واش 3 واش كذا، هذا القاضي ما ندخلش في دي خدمه القاضي، ولكن هي جريمه وادين هذا الفعل اللي داروا واتضامن مع الضحيه. انا كنضامن وكنعاود ونقول، واش حنا ما مسؤولينش كتعليم كثقافه؟ حتى الضحيه المعني انت ما مسؤولش. دابا انت تصور في واحد البلاد فيها الاسلام ودين الدوله، الناس كتنفس الله والرسول صلى الله عليه وسلم والقران والسنه، واخا يكون البشر كياكل ولا كيكمي ولا كيشرب ولا عنده سيدي ربي هنا. تصور في هذا البيئه انت قريتي كتوبه وقريتي الكانت وقريتي سيدي روزا لوكسمبورغ وقريتي لينين وقريتي الحداثه وقريتي ما سيدي واخا وصلتي يا سيدي شي حقيقه. نعطيك عامي الله ما كاينش، استغفر الله سيدي شغلك هذاك، ما عندنا مشكل. هذاك الانسان الاخر مسكين اللي كيتنفس الله عز وجل، جيتي وقلتي له
على واحد الحديث نبوي. واش شتي هذا الحديث اللي قال فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم لكسرى أو في واحد الرسالة أسلم تسلم؟ شتي هذه الرسالة رسالة إرهابية، يعني الرسول ينشر الإرهاب بما معناه الرسول إرهابي. تصور كتقول واحد مسكين وعيو ماشي وعيو، واش كتعرف شنو ممكن كتنتج؟ واش هذه حريه التعبير؟ هذا هو حريه الراي، هذا هو الفكر، هذا هو الوعي. المثقف الواعي الذكي هو اللي كيحتار الشعور الجمعي، شعور الناس، مقدساتهم. كنتفكر واحد الطالياني كان مع صاحبي الزبير بن سعدون ديال الازيله، وكان تحيه لخويا الزبير في هذه اللحظه تذكرته. مشى معاه واحد الطالياني كان كيبيع هو وياه المرجان، ومشى معاه من الازيله حتى للحسيمه، والزبير بن سعدون صايم والله الطالياني ما بغى ياكل لا فطور لا غدا. فوقاش غياكل الطالياني مع الزبير؟ حتى فطروا في الناظور ولا حتى الفطور. احترم واحد حداه مسلم، احترم وما قدرش ياكل. شوف الناس حنا يفهموا شي حاجه تيصدموا الشعور الجمعي. اسلم تسلم رساله ارهابيه ورا الاسلام كذا بمعنى اخر. احنا ما كنقبلوش العنف، ما كنبروش تحت اي ظرف، قاري ما قاريش مشاعرك، هذا هو الاصل. ولكن هذا حتى حنا نتحملوا مسؤوليتنا. احنا كنقيسوا مشاعر الناس، راه كنقيسوا معتقدات الناس. احترم مشاعر الناس، احترم مشاعر الناس، قدر مشاعر الناس. جي انت وطرمي قلبوا له بواع، وهذه راه الفتنه، وهذه راه العافيه. وحاجه اخرى بخصوص هذا اليوم، كاين بعض عباد الله بان الاسلاميين والفكر الاسلامي هو اللي كنتشهد هذا الكلام هذا والتعبير. حنا الاسلاميين كاملين كيقولوا هذا الشيء. العدل والاحسان كيقولوا نذبحوا، دابا البي جي دي كيقولوا نذبحوا. قولوا خوتي المغاربه، علاش كنبقاو نديروا هذيك واحد السيده امازيغيه مع احترامي لها ما قالش نذبح العرب، ياك هي امازيغيه ومن الحركه الامازيغيه المعروفه، ماشي نقولوا. وعندها واحد يعني واحد النقاش في هذا الموضوع ديال الاسلام، لا ما بغيتش نجبدها على هذيك. منين جات الفكره نذبح العرب؟ العنف على هاد امريكا اللي ذبحت العراق مالهم؟ شنو هذاك؟ ياك ما عندهم الفكر ديال الهجره والتكفير والسلفيه الجهاديه؟ هتلر شنو كان عنده؟ الفكر الجهادي ولا الفكر السلفيه جهاديه؟ شنو كان عنده؟ هاد اسرائيل اللي دارت الغزه، هاد الذبيحه والاطفال، شنو ياك ما تكونوا في الكتاتيب القرانيه وتكونوا عند المغراوي خليونا من هاد الشيء، عيب وعار عليكم. كتبقاو تحرفوا الناس، اي فرصه لقيتوها تبغيو تنقضوا على الاسلام وعلى الدين. علاش هذيك فكره مرتبطه بشخص، الاسلام منها بريء والحركات الاسلاميه وحنا في المغرب محتاجين للامازيغ، محتاجين لليسار، محتاجين للحركه الاسلاميه، كل شيء، ولكن فقط يكون الاحترام المتبادل والنقاش الحر والهادئ يسود بين كل شيء. علاش اليوم كاين واحد التربص؟ بغاو صح يعطيوها طابع انه الفكر كذا، ما عندها علاقه. كاين ناس وسط الحركه الامازيغيه بعضهم مارسوا العنف الجامعه، ماشي الحركه الامازيغيه كلها، بعضهم. كاين ناس وسط اليسار المغربي، وانا كنت شاهد في الحركه الطلابيه، بعض الحركات ماشي كل شيء حركه اليساريه كتمارس العنف، وسط الحركه الليبراليه بعضهم، ووسط الجامعه الحركه الاسلاميه بعضها كان عنيفا، بعضها مارس العنف، العنف ماشي مفهوم الذبيح، مواجهات وكذا بين الفصائل. ما بغيتش ندخل الاسلاميه واليساريه والامازيغيه والطلبه الصحراوي، كل شيء كما قال واحد المفكر: العنف يسكن كل سلوك واحد. انا ضد واحد. دابا تفكرت هذا الموضوع، بغاو الناس دغيا يعزلوا الحركه. واحد السيد هذا راه حركه، راه السيد هذاك شوف تعبيره ولا ما عرفت حالته النفسيه غير مقبول داك السلوك غير. ولكن انا اتوجه اللي ضحيه اللي كتستفز الناس يوميا في مشاعرهم، وكتستفز الناس عوض ما تمشي للفساد يوميا وتخصص له محتوى، عوض ما تمشي لتضارب المصالح، اخنوش اللي جالس كيجمع، عوض ما تمشي لهاد الشكايات، هاد وزير الشكايات، عوض ما تمشي تشوف المغاربه، تشوف هاد الحكومه اللي كتطلب مطالب مدنيه لطلبه الطب والصيدله، عوض ما تمشي تشوف مساكن هاد التعليم والبحث العلمي، عوض ما تمشي تشوف هاد الوزاره بشحال كيتخلصوا، وتمشي تشوف السميك وتشوف التقاعد. قابل الاسلام موضوع ايديولوجي في السماء بحال احنا موضوع. واش حنا الاسلاميين عندنا مشكل في المغرب اخو؟ واش الهويه عندنا مشكل؟ حنا حاس مع امارات المؤمنين، والله ما عندنا مشكل هنا. عندنا مشكل في موضوع اقتصادي واجتماعي. باش ما نخلص الكرا، باش نخلص ولادي المدرسه، اقول لي يا خويا انا عندي مشكل في الطبيب باغي نداوى، ها ماشي هذوك ديال الزلزال والسكن ولا باقا. ديرنا شي محتوى، ديروا لنا شي محتوى في هذا الجانب. الارث بقى الانسان كيلقى راسو كيتمتع، عنده اهداف. من جهه كيبان راه واحد الموضوع ما فيهش صداع مع الدوله ياك على الاسلاميين بيناتك، من جهه ثانيه هذا الموضوع تيخدم المشروع الاسرائيلي كيبين الاسلاميين وكذا وكذا وكذا، ومن جهه ثانيه كيعطيك واحد الحظوه، واحد الوضع اعتباري وسط المجتمع كمفكر كمثقف وكذا. ولكن واش كتنخرط في القضايا الحقيقيه اللي هي الهم ديال المغاربه: السكن، الصحه، العداله،
الفوارق المجاليه، ثروه المغاربه، البحث العلمي. هذه هي القضايا اللي كتبرزنا حنا وموضوع جدل اللي ممكن نتوحدوا عليها. اما ديك المواضيع اخرى كتزرع على الفرقه وكتزرع على سميتو، وكتخلق لنا بحال هذا السيد اللي مشى ب7 سنين ديال الحبس، هو جاني صحيح وفي نفس الوقت ضحيه، في نفس الوقت ضحيه راه غيضرب 7 سنين ديال الحبس وتلقاه دابا راسو برد عليه على راسو. اذا هنا كنقولوا حريه التعبير خاصك تحسبها. قول السيد الوزير حريه التعبير، حريه التعبير السيد الوزير، جلاله الملك انت عندك الحق. دابا انت انت عندك الحق تقول لجلاله الملك شغله هذاك. جلاله الملك بحكم السلطات التي تملكها دستوريا من عليهم بعفوه، هذاك شغله. عطيوني شي وزير في تاريخ المملكه المغربيه قال على الحسن الثاني ولا على الملك محمد السادس شغله هذاك. واخا تكون نيتك عارف فين تستعملها شغله، شغل هذاك شغله. شي مادام قدرتي تستعمل شغله راه في مخيارك فلا شعورك. ثاني قول لي عاوتاني كتهضر على حريه التعبير والاحترام، هذا ماشي اخلال بالاحترام الواجب لجلاله الملك. انت وتصور من وراها كتعاود يدبر راسو. جلاله الملك يعفو عن العقوبه بقرار منه، هذه سلطاته. دبر راسو. عرفت شنو هي يدبر راسو؟ يدبر واخا ما تكونش عندك سوء نيه عرفتي باش تستعمل ديك هذيك راه فلا شعورك دابا تيهضر. يدبر راسو فيه واحد الاعتداد، راك كتهضر مع جلاله الملك. حنا جلاله الملك ما كنقولكش راه عنده وضع اعتباري، راه عنده وضع، راه جلاله الملك عنده وضع يدبر. كتهضر على حريه التعبير. دابا انت ملي كتقول انا بغيت نشوف واحد العبارات انت كتحاسبنا حنا ما كنخرقوا حريه التعبير شوف انت اش كدير في البلاد ولا من يحدثك. واش تعقل ملي كتقول انت لا درنا لا الدين يتبع على 20 واحد الراجل سمع شحال خاطر. ايوا مزيان اش نديروا الناس بلادين فين ما تسى شي دري انت لدين نقلبوا على بوه يبقى المغربي غادي تابعين 20 دري. جوج نقاط هنا مهم. علاش ضحكوا الناس؟ شنو ضحكهم؟ نعاودوها. الا درنا لا الدين المغربي تم غادي وتابعوا 20 واحد. ما الذي اضحك الجمهور؟ الضحك منين جا؟ راه ماشي عاديه الضحكه راه اذا وصلهم واحد المعنى، اذا حدث ضرر في حق المجتمع. صورتي شنو؟ انا اللي فهمت دابا نقول لك عاوتاني ما فهمت. انا فهمت بان المغربيات كاين العاهرات بزاف، لان المغربي اللي درنا باش عرفتي انت النتيجه غنلقاو 20 وغنديروا الدئين مع نلقاو كل امراه عندها ولدها. هذا هو الحقيقه. علاش مشيتي الرقم 20؟ اذا فلا شعورك عندك بان عرفتي هذه شحال خطر. هذه حريه التعبير سيد الوزير وكتحاكمنا. انا كحميد المهداوي واش عمري مسيت المغاربه بهذا الاسلوب بهذه الطريقه؟ كنت بعض تصريحات البشر غير موفق الكمال لله عز وجل. لا اعطيني بهذه القسوه. الا درنا لا الدئين المغاربه كل امراه غيولي الراجل غادي ملي غنديروا لا الدئين كل راجل غادي غيتبعوا 20 ولد. ما معنى 20 ولد؟ منين جاو دوك 20 ولد؟ اذا هذا لا يسمع 20 مرة والعاده وعلى تصريح. انا حريه ملي كنتي في المعارضه ومزيان نذكروك عندك الحق تهضر. هذه حريه التعبير. سمعش كيفاش ولاو مدراء جهويين ديال وزاره معينه كيديروا الحمله الانتخابيه والتاثير على رجال السلطه، ولكن هناك اشخاص يتكلمون باسم السلطه ويعطون الاوامر باسم السلطه، وهناك اموال ديال الوزارات تصرف لاهداف انتخابيه. اجي نقول لك عطيتي شي دليل على الهضره. هنا الضرر ما ضريتيش وزاره الداخليه. تصور مدير ديال وزاره الفلاحه يتحدث باسم السلطه. انا في عقلي شكون هو الوالي والعامل. تصور مدير ديال الفلاحه الو انا راه التعليمات ديالنا راه هو وزير. تصور على هنا ضريتي الداخليه ولا لا؟ وضريتي وزاره ما كيهمش يقدر يكون كلامك صحيح. ديتي شي وسائل اثبات. هذه جرائم خطيره. كيفاش انت وزير الفلاحه كتهضر بسميت الوالي او العامل او السلطه؟ هذه حريه التعبير. شتي انت شنو كتلحق بحريه التعبير؟ واخا هاد 7 المليار شحال خطر؟ شو 17 مليار؟ واش يمكن نعفي اخنوش على 100 على 17 مليار درهم ونتكلم على 17 مليار درهم وجود مغرقه المغرب بالكفاف يخلص 17 مليار درهم وسمحوا لي في جود. واخا شنو هو الخطوره في هذا التصريح؟ جوج نقيطات كاين انت عاجوج. تصور انا مغربي وانا كان امين العام قلت لي شوف اخنوش رد 17 مليار درهم وفلوس الشعب المغربي اللي خسرنا. تصور لا غدا لقيتك معاه في الحكومه انت وياه 17 مليار درهم اللي قلت لي البارح ما رجعاتش. عرفتي كدير العمليه السياسيه هنا تذبح وهذا بحال. عرفتي كدير تيقتي انا في الاحزاب ساليتي معايا. عرفتي درتي انت هذا هو العزوز السياسي. هذا هو خراب البلاد ودمارها. البارح كتقول السيد رجع فلوس لخزينه الدوله واليوم ولا رئيس الحكومه كنعيط له زوين وليتي كتفاليدي انت وياه الشكايات ضدي.
شنو هي النقطه الثانيه اللي خطيره هنا؟ قلتي لنا فلوس 16 مليار، ان اخنوش عطى مليون قفه في الانتخاب، اذا مليون قفه فلوس الشعب المغربي اللي خصها تمشي للخزينه اللي جمعوها من التواطؤ بيناتهم كشركات بحكم مجلس المنافسه. اسمعوا المغاربه، هذيك فلوس ديال 17 مليار تعطات مليون قفه وبها داير السياسه. تعرف هذه شحال خطيره؟ تصور تعطى الصدقه من فلوس الشعب المغربي وفاز بالانتخابات، هذا هو التصريح ديالك. هذه حريه التعبير، واخا عندك الصح وكتحالف معاه اليوم، درتي شي حكايه في هذا الموضوع او لا؟ ما بغيتش نقول لكم نصبتوا لنا على عقلنا باش وصلتوا لهذه المناصب، ولا من يحاسب. هذا هو الشخص اللي كندعى معاه اخوتي المغاربه. هذا الشخص هذا كتعرفوا شنو قال؟ نسدوا القضاء. شو على السلطه عندهم، عم كندعى غيسد القضاء المغربي. نخرجوا 10,000 واحد 10,000 واحد في العام كنديروا فيه العفو، كاع هادو كلهم مخطئ فيهم القضاء. واش هو اللي كيخرج؟ واش فهمتوا شنو عنده دابا؟ مشكل كنخرجوا، واللي كيخرج هو جلاله الملك من الحبس. وانت لجنه، انت ما تخرجش الا ما قالكش الملك اوكي، وهو اللي قال لك كنخرجوا، وهو القايد كيشدوا واخشى راسو مع جلاله الملك ومع الدوله، وهو سلطه التنفيذيه. لاحظوا مع من كنتحاكم واش هذا يتعاتق معاك. شوفوا خوتي، كنخرجوا والثانيه غنسدوا القضاء، السلطه التنفيذيه غتسد القضاء. سدوا تبارك الله على التحليل. هادو كلهم 10,000 خطأ فيهم القضاء سدوه الا كان هكا. خصنا نسدوه. القضاء ما كيغلطش والاخطاء. جلاله الملك ما قالش وقعت تجاوزات في 16 ماي واحد المره، واحد الحديث ما درناش هيئه الانصاف والمصالحه على واش درنا على بعض اخطاء القضاء. ودابا انت ما كاين والو كاع، وما كيهمناش يا سيدي هذا نقاش نقولوا متجاوز. باي حق غتسد انت القضاء؟ شي تقول التعبير خصنا نسدوا القضاء. بقات شي امور عندها حرمتها امام هذه التصريحات. شوف مع من كندعى اخوتي المغاربه، كندعى. شوف قال لك الاخلال بالاحتراميه. اي واحد خلى بالاحترام. واش كاين شي جريمه سميتها الاخلال بالاحتراميه وزير؟ سمعوا المغاربه، جريمه ما كاينش في القانون. سمعوا ونقول لك درت دعوه الاولى، درت الثانيه، تما اخلوا بالاحترام ليا ندير دعوه. كاين شي جريمه سميتها الاخلال بالاحترام. كاين الاخلال بالاحترام اللي واجب لجلاله الملك، ايه صحيح كاينه، ولا ما كاينش الاخلال بالاحترام. كاين القذف والسب وتصوروا كيضرب مبدا الشرعيه. شو مع من كندعى، تصوروا مع من كندعى المغاربه غيعطي جوج الناس، يعطيهم 50 نعطيو جوج. واصلا الحوار ديالو في غرفه بدا بجوج، قال لهم جوج اللي عندي مع مشكل، عندي مشكل قال لهم مع واحد خينا في الرباط اكس زعما انا نكره، وواحد السيد في اكادير عندهم مع جوج، وختم نعطيو لدوك الجوج 5-5. سمعوا المغاربه، سمعوا. ما عندوش القدره ديال انه يحقق الردع العام. ماشي دائما غيكون هو الحل. لا عنده، غير ندي واحد الجوج، نبدا غير تدي واحد الجوج 5 سنين كل شيء يشد الارض. اش قال؟ غير ندي. هو يدك وقال غير نديو، قال غير ندي. ناري لا عاودت، ولكن غنعاود عليه. عافاكم لما سمعوا غندي، هو اللي غيدي بجوج واحد اللحظه هو يعاودها. سمعوا غير ندي واحد الجوج، نبدا غير تدي واحد الجوج 5 سنين كل شيء يشد الارض. شنو قال في الاول؟ غير ندي، ولا قال غير تدي؟ قال في الاول غير ندي، هذاك هو لها شعور. غير ندي هو يدي كحكومه، يدي واحد الجوج. مع من كندعى اخوتي المغاربه حريه التعبير، واش عندك الحق في هذا الشيء تعبر؟ هذه طريقه، هل هذه يدخل في اطار حريه التعبير؟ تدي جوج. الاحكام في المغرب قاسيه. غنزيدك، غنمشي ودابا هو دعاني عند وكيل الملك، دابا الخطوره فين؟ غنمشي للمحكمه. ما عندوش كاع ثقافه وكيل الملك يدير حفظ الشكايه، اي شكايه حطها والله ما سدوك في المحكمه. الدليل سمعوا، قال لك غنمشيو للمحكمه، هو حاسم المحكمه كاينه، سير. ما هذوك الاخرين غير باش يجمعوا الجدريه الفلوس، انهم يجمعوهم هما. انا نمشي للمحكمه وهما يجمعوا الفلوس، ما عندي مشكل، غير يدوا دوك الفلوس، ولكن غنمشي للمحكمه. ولكن غيمشيو للمحكمه وتجاوز وكيل الملك. الوكيل الملك عنده الحق يدير الحفظ وعنده الحق يحيل وعنده الحق. لا، غيمشيو للمحكمه، المحكمه صافي، ما عندوش مشكل مع السيد وكيل الملك. شو معامل كندعى اخوتي المغاربه، شوف كندعى مع هذا السيد. لا شوف، هو كيقول لك حريه التعبير والاحترام، قال احترام. كان كيهضر عليا ما عرفتش شحال الوقت هو كيهضر عليا انا والطو، هضر وسلخني واحد اللحظه ملي شبع بفصليخ فيا قدام المغاربه، قال لهم هذا عليا انا، قال لهم لا يستحق. هذه حريه التعبير يا سيد الوزير. نشوف حريه التعبير لا يستحق هذه المناقشه عليه. لا قال لهم لا يستحق. قال شنو قال لهم لا يستحق. راكم غير كتضيعوا الوقت عليه. هضر عليا تشبع. قال لهم هاك وملي ما كيستحقش هو جايب اتفاقيه ديال هاد الجرائم اللي داير بيا، ملي انت ما عارفهم هو جاي موجد الاتفاقيه. شوف ها انتم، شوف اتفاقيه مكافحه استخدام تكنولوجيا المعلومات والاتصالات للاغراض الاجراميه. هذه الاتفاقيه وافقت عليها الجمعيه العامه للامم المتحده في 27 نوفمبر 2024، تنص على التعامل مع الجرائم.
حنا مازال ما صدقنا عليها هادو دابا ولكن في نفس غتجرب الوقت السي كنا في وهبي هذه اللجنه دقيقه، كنا في هذه اللجنه اللي ناقشت هذه الاتفاقيه. دابا غادي تخرج المصادقه عليها من طرف الدول، وفيها مجموعه من النصوص تجرم هذه الافعال هذه، ومنها الشكايات اللي مقدمه تجرمها. قال لهم كاين افعال غتجرم في المشروع اللي جاي. قال لهم ما جرمتهمش كي يدير انا داير بيا اذا شكايه، ومازال افعال مازال ما جرماش قانون الواقع. وباش غيتابعوني؟